المهم هنا كما غتشوفوا في الفيديو درنا واحد الدوره اللي خفيفه في ايكيا. بغيت غير نشوف شنو هو الجديد ديالها. وهنا كما تلاحظوا معايا اول حاجه خديت هاد الكويت بحال اللي خديت لولادي ديك الخطره، والثمن ديالها 30 اورو. انا عندي ولكن سخونه، هادو باردين. المهم اللي بغاهم راه موجودين في ايكيا، وكاينين هادو اللي خفاف الثمن ديالهم 30 اورو، وكاينين الاخرين اللي شويه ديال البرد راه كل حاجه وثمنها. كاين ديال 50، كاين ديال 70، كاين ديال 100، يعني على جهدك. وهنا كما تشوفوا معايا خديت هاد البيرسوز اللي سون فيل، مزيان بحال هكا بنادم يكونوا عنده بحال هادشي في الدار. وانا بغيت نتعلم واحد الحاجه، بغيت نعود ندير دي بريكولاج راسي. بنادم راه اللي عايش في اوروبا راه عارف انك باش تجيب واحد اي حاجه خدمها لك راه الثمن شويه غالي، وقلت علاش لا. المهم خديت هذه كما تلاحظوا معايا، ورخيصه حتى في الثمن. هذه الثمن ديالها 9 اورو 99، يعني 10 اورو. جات على حساب فلوس ديال المغرب شي 2000 وشي حاجه. وخديت هذا كما تلاحظوا معايا بواطه فيها المطرقه، فيها هاد البانس، فيها هادو الريوز ديال البيرسوز، وتا هي رخيصه. الثمن ديالها شي 8 اورو 99، يعني بحال هادو مزيان يكونوا عندنا في الدار. وخديت هذه بغيت نديرها اعزكم الله في الطواليت، نحط عليها لي برودوي ديالي وداكشي. كانت عندي وحده ومع مني عاودت لي تخافوا فيها حيدتها وخديت هذه صغيره. والثمن ديال هذه 5 اورو 99، وكاينه الكبيره ديالتها دايره 10 اورو 99. المهم هنا كما تلاحظوا معايا خديت هاد البواطه ديال لي غونجمون اللي راه ايكيا معروفه بهم. كاين هاد الموديل اللي خديت انا، غادي نوريكم وحده اللي صوبتها. كاينين اللي طوال، كاينين اللي شويه صغيورين، وكل حاجه وثمنها. يعني كاينين شويه اللي زايدين في الثمن، كاينين اللي شويه رخاص، يعني كل واحد على قدر جهدو اللي عنده. انا خديت هنايا 3، خديت جوجات في الكري وخديت وحده في البيض. على قبل انا باغا نبدل البناتي البيت ديالهم، والبلاكار اللي خديت فيه البيض وفيه الكري. سي بوغ سا انا خديت هادو هكا باش يمشيو ليا معاهم. المهم انا ملي غنعاود لبناتي البيت غادي نتقاسمها معاكم، غنوريكم كي كان ونوريكم كيفاش غادي نديروا ليه. والثمن ديال هادو اللي خديتهم 3 اورو و50 الوحده. كما قلت لكم جوج كري وحده بيضاء. وخديت لهم هاد الغلايق ديالهم تيتباعوا بحال هكا، هادو تيتباعوا بوحدهم، يعني تاخدي هادي المهم انا غنوريكم كيفاش درت الاخرى. وهادو الثمن ديالهم اورو 50. وهذا هو الشكل ديال البواطه اللي وريتكم كما تلاحظوا معايا. هانتوما كي غارقه من الداخل، يعني تجمع لكم شحال من حاجه. واللي غزال فيها هي انها عندها هاد الغطاء وتتحطيها فين ما بغيتي. انا هادو شريتهم باش غنحطهم فوق البلاكار، تيعطيو حتى الديكور زوين، يعني ما تيبقاش تبين لكم حتى شي حاجه هكا. وقبل ما نختم معكم هذا الفيديو تنبغي، رانا فرحانه بزاف لاننا سمعنا بان المغرب الحمد لله تقريبا بزاف ديال المدن ديالو خرجوا من الحجر الصحي، ونتمناو المدن الاخرين اللي باقيين حتى همايا. وراه فين ما تنسمعوا شي حاجه بحال هكا والله العظيم الا فرحانين بزاف. على الاقل بنادم يخرج غير شويه، لان باش تبقاي في الدار راه حنا راه دزنا منها. وحنا فرحانين بزاف ليكم، والله يجعل ربي يرفع علينا هذا البلاء. المهم قبل ما نختم معكم هذا الفيديو، نتمنى هذا الشيء اللي تقاسمته معكم يعجبكم، وهذه الخريجه اللي درتها معكم حتى هي. وما تنسونيش بلي لايك ديالكم وبالتعاليق الغزالين اللي دائما تيفرحوني ودائما تيزيدوا يحفزوني باش نكمل على لاشين تاعتي. واللي اول مره غيزور القناه ديالي ما ينساش يفعل الجرس ويتابونا عندي باش يوصل له اي حاجه درتها جديده. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامه.